استقبلوني احسن استقبال ومشكورين، وتفاهموا معايا وتفاهموا وطرقنا على عطوني سينياو لي الوثائق، وحنا ان شاء الله سنبدا في العمل يوم الاحد. الدولة هي اللي عطاتنا registre commerce، عطاتنا اطار تاع الدولة اللي عطاتنا le CNRC تبع للدولة، تما هادو عطاونا registre commerce. والبارح اللي les a accusés باللي registre مزور يتحمل المسؤولية تاعو. ونزيد نحذر نسيم بن عبد الرحمن، نحذروا parce que راهي شوفوا اكيزاونا la fédération و la ligue nationale، ما عندوش حق يزيد يسيني حتى وثيقة باسم شبيبة القبائل. راح تتبدل شبيبة القبائل ان شاء الله، راح تتبدل وكل شيء راح يتبدل في شبيبة، وشبيبه راح تولي لولادها ان شاء الله. حنا نقولوا له باللي اليوم الاحد ان شاء الله رانا في المكتب، واللي عليك ديرو.